الاجابة على سؤال وصلت ل 20 عام وما درت والو في حياتي، ولا الدراري انا راه عندي 20 عام وكنحس براسي ما درت والو وفيا الاكتئاب، شنو باغي دير مثلا؟ جواب، شنو باغي دير؟ مليون دولار، فيراري في العشرينات، واش من نيتك؟ اليوم غادي نديفلوبيو هاد ال sujet هذا. مع كثر الاسئلة قررت ندير فيديو نديفلوبي فيه هاد ال sujet ديال واحد في العشرينات باغي يدير مليون دولار. المهم اولا فاش كنشوف هاد اي واحد كيقول هاد الهضرة هادي كنعرف انه كيدوز بزاف ديال الوقت قدام التليفون ديالو، وبالضبط في التصفح ديال مواقع التواصل انستغرام بين قوسين. خليني نقول لك ان دوك الناس ولا دوك الشباب اللي كتشوف في المواقع التواصل دايرين ملايين، نعطيك واحد جوج نظرات تشوف بها ديك الامور. النظرة الاولى هما كيكذبوا، وهذه عندنا منها بزاف ديال الامثلة. بزاف ديال الناس كيكذبوا حوايج ماشي ديالهم، طوموبيلات ماشي ديالهم، ديور ماشي ديالهم، كيحاولوا يبينوا احسن ما كاين. ممكن يكونوا ضعاف شخصية، وممكن يكونوا باغيين يبيعوا شي حاجة من وراها. واحد باغي يبيع لك course في trading، ما يمكنش يجيب R4 يبغي يبيع لك هذا ال course، غادي يحاول يكري فيراري مثلا. الطريق الثانية ولا النظرة الثانية اللي بغيتك تشوف من الامور هي هاد الناس هادو ممكن يكونوا بصح عندهم ملايين دولارات، ولكن استثناء. بدا ال e-commerce في الوقت المناسب، كان الشخص المناسب، شرا البيتكوين في واحد الوقت اللي كان ساوي درهم، ضربه حظ. وبزاف ديال الامثلة ديال الناس استثناء داروا شي حاجة اللي كيديرها بزاف ديال الناس، وبسبب الحظ، كنعاودها، بسبب الحظ وصلوا لدوك الملايين ديال الدولار. في الكتاب ديالو Everyday Millionaire ديال كريس روغان دار بحث على اكثر من 10,000 مليونير امريكي، دار بحث ودار مقابلات، اسئلة، اجوبه، وخرج لنا بزاف ديال statistiques. منهم اللي غندويو عليها اليوم هي شنو العمر المتوسط ديال المليونير، l'âge moyen ديال واحد مليونير. والجواب صدمني، النتيجة صدمتني. المليونير الامريكي ماشي في العشرينات وماشي في الثلاثينات وماشي في الربعينات. المليونير الامريكي متوسط العمر ديالو هو 52 عام. نعاودها، 52 عام. داكشي علاش قلت لك في الاول الشباب الملايريه راه مجرد استثناءات، ما تكونش حمار. الحياة بصفة عامة راه ماراثون ماشي sprint. اللي كيعرف الماراثون، الا مشينا sprint في الاول كنحكموا على راسنا اننا غنخسروا ولا غنكونوا ارانب سباق. خليك مركز في الطريق ونسعى لك الهدف. تهلا في راسك.